بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أعزائي المتابعين، سيداتي الفضليات، سادتي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فيديو جديد من نصائح وإرشادات لدكتور فراع عبد الحكيم، médecin spécialiste en pédiatrie et en néonatologie, ancien pédiatre depuis 1993، طبيب مختص في أمراض الأطفال والرضوع وحديثي الولادة ذو أقدمية منذ سنة 1993. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سنتحدث فيه عن موضوع هام جدا، وهو موضوع الساعة، السعال أو الكحة عند الأطفال والرضوع. فأولا يجب أن نعرف سيدي سيدتي أن السعال أو الكحة ليس بمرض، فهو عرض لعدة أسباب متنوعة ومختلفة، فلهذا يجب علينا أن نبحث عن أسباب السعال وعلاج السبب، وليس علاج السعال كما نفعل. يعني غالبا نروحوا نشريو سر تاع السعال، فهو خطأ وبالعكس مضر عند الأطفال. فالسعال هو عرض لعدة أسباب مرضية، قد تكون يعني حادة جديدة، فهذا السعال قد ينتج عن التهاب في الأنف، التهاب في الحلق، التهاب في الحنجرة، التهاب في القصبات الهوائية، التهاب في القصبات الشعبية والشعيبية، التهاب في الرئة، إلى ما غير ذلك. وقد يكون السعال مزمن أو متكرر عند الطفل، فهنا يجب أن نبحث إذن عن السبب. فهل توجد هناك حساسية في الأنف، حساسية الصدر، قيء أو الرفلو عند الأطفال الرضع، فهذا الارتجاع قد يسبب يعني سعال عند الطفل. قد يكون هناك نقص في المناعة عند الطفل، قد تكون انتوليرونس بروتين دو ليدفاج، نقولوا احنا حساسية بروتينات الحليب عند الطفل مصحوب بسعال وإسهال، إلى ما غير ذلك من الأسباب المتعددة والمتكررة. فإذا يجب أن نعالج السبب، نحوسوا على المرض اللي سبب السعال وليس علاج السعال في حد ذاته، كما نفعل في غالب الأحيان نروح للصيدلي ونشتري دواء تاع السعال، فهذا خطأ وقد يكون مضر للطفل. فسيدتي لازم أن تعرفي أن هذا السعال هو مفيد للأطفال، فالسعال هو وسيلة دفاعية طبيعية عند الطفل وعند الرضيع. فبهذا السعال نستطيع أن يعني نزيل هذه الإفرازات وهذاك يعني الجزيئات الغريبة الموجودة في الجهاز التنفسي كالمخاط مثلا. فالسعال عند الطفل يقدر يعني يطيش هذاك المخاط وهذه الجزيئات الموجودة في الجهاز التنفسي. راح ناخذ مثال، ما دام رانا في فصل الشتاء وقلنا بلي السعال في عدة أسباب ذكرناها، فراح ناخذ مثال لأنه ما نقدروش ندرسوا كل الأمراض يعني التنفسية اللي تسبب لنا السعال. ناخذ مثال اللي هو موضوع الساعة، اللي هو الالتهابات الفيروسية التنفسية. فاحنا رانا في فصل الشتاء، ففي فصل الشتاء يعني يزيد نشاط الفيروس التنفسي لانخفاض درجة الحرارة، كما أيضا أن في هذا التوقيت ويعني راح تنتهي العطلة يعني تاع الشتاء، والأطفال تاعنا راح يدخلوا للمدارس والثانويات والمتوسطات، فهذاك يعني الأطفال كي يعني يتلموا ويجتمعوا يعني في هذه المؤسسات التربوية، فراح ينتج عنها عدوى كثيرة، وهنا يسبب لنا كل الالتهابات يعني التنفسية بأنواعها المختلفة. هناك عدة فيروسات تصيب الجهاز التنفسي، فمنها فيروس كوفيد 19 المعروف حاليا، ولكن هو يعني كورونا ليس موضوعنا في هذا الفيديو. الفيروس الثاني هو الرينو فيروس، يعني فيروسات الأنف. الفيروس الثالث هو الانفلونزا فيروس. والفيروس الرابع اللي يعني تقريب عالميا مؤخرا يعني أصيب يعني بزاف من الأطفال تاعنا، اللي هو لو في اس ار، لو فيروس سانسيسيال ريسبيراتوار. فأولا ما
ما هي أو كيف ينتشر هذا الفيروس عبر الجهاز التنفسي. فكمثل كل الفيروسات، هذا الفيروس ينتقل يعني كعدوى من مريض إلى الطفل، فحسب يعني هذا المريض عند السعال أو عند العطس، فهذه تخرج هذه الإفرازات وتصيب الطفل عبر الهواء. قد يعني يكون هذا الفيروس ينتقل من المريض بطريقة يعني غير مباشرة، وهو باللمس. يعني قد نتصافحوا مع يعني هذا مريض أو نسلموا يعني على مريض، أو بطريقة يعني أخرى نقدروا نشربوا في كوب اللي يعني كان يشرب فيه هذاك المريض اللي يسعل. قد نأكل بملعقة نتاع هذاك المريض، وهذاك يعني الادوات هذيك قد يكون في هذاك اللعاب وهذاك الرذاذ اللي يعني فيه هذا الفيروس، فينتقل عند الطفل. هذه بالنسبه لانتشار يعني الفيروس. الان ما هي اعراض الالتهابات الفيروسيه التنفسيه؟ اولا هذا الفيروس كي يدخل يعني في جسم الطفل عبر يعني الجهاز التنفسي، هنا كاينه فتره يعني بدون اعراض اللي يعني نسميوها يعني حضانة الفيروس، واللي تقعد حوالي 3 أيام إلى 5 أيام. فيما بعد تخرج ويعني تظهر هذه الأعراض هي أولا ارتفاع الحرارة اللي هي الحمى أكثر من 38 درجة، يقدر يكون فيه يعني آلام في الرأس أو صداع، يقدر يكون آلام يعني في المفاصل وآلام في العضلات، نقص الشهية عند الطفل، كما أيضا يقدر يكون رشح أو يعني زكام، يعني إفرازات يعني خفيفة في البداية تكون يعني خفيفة، وقد تصبح سميكة وتصبح يعني صفراء أو خضراء. قد يعني الطفل يشكي من صعوبة الأكل، يعني صعوبة البلع، وذلك يعني نتيجة الالتهابات تاع اللوزتين والحلق. كما أيضا يعني تقدر يكون مصحوب بسعال، هذا السعال قد يدوم إلى من 10 أيام إلى 15 يوم، وهذا السعال في البداية يكون يعني سعال حاد مصحوب يعني في بعض الأحيان بخرخشة أو بصفير يعني في الصدر. كما أيضا في بعض الأحيان يعني وخاصة عند الرضيع الصغير يكون عنده يعني أحيانا القي نتيجة السعال، وأيضا إسهال مرفوق يعني بإسهال عند الرضيع الصغير. هذه يعني بصفة عامة الأعراض يعني الموجودة يعني عامة. في بعض الأحيان قد نجد أعراض خطيرة، يعني عندما يعني الطفل ما يكونش يعني ما نعالجوش ولا نخليوه، أو هذا الطفل يعني يكون عنده نقص مناعة وعنده حساسية يعني في الصوابط نتاعو، قد تظهر عليه أعراض خطيرة. هي أولا يعني إعياء وإرهاق وتعب شديد عند الطفل. اثنين، قد يكون هذا الطفل يعني يجي بصعوبة التنفس أو ضيق التنفس. قد في بعض الأحيان يجي الطفل يعني بلون أزرق، يعني سيانوز، هذا سيانوز بيروبيكال ولا أونيفو دي دوا، يعني عنده لون أزرق في شفتيه وفي الأصابع نتاعو. كما أيضا في بعض الأحيان يجي الطفل بخرخشة ويعني صفير في الجهاز التنفسي. فاحذروا سيدتي من هذه الأعراض الأخيرة يعني اللي سميتها، وخاصة إذا كان يعني الرضيع أقل من 3 شهور، أو عندهم سوابق تاع حساسية، أو عنده سوابق تاع نقص مناعة، فهذه الأعراض قد تكون خطيرة جدا، فيجب يعني استشارة الطبيب ونزربوا يعني نديوه للطبيب يعني القريب تاعنا أو الطبيب تاعنا أو في المستشفى، حتى يعني في الفجر حتى في الليل إذا شفنا هذه الأعراض الخطيرة يعني لون أزرق أو ضيق التنفس أو إعياء شديد أو مثلا خرخشة أو يعني صعوبة في التنفس، فاحذروا. يجب يعني ان الطفل هذا نزربوا يعني نديوه للاستعجالات او الطبيب تاعنا بسرعه، لانه قد يكون عليه خطر. الان سيدتي اخيرا، ما هو علاج الالتهابات التنفسيه الفيروسيه؟ فاول حاجه سيدتي بالنسبه للفيروسات هو العزل والراحه، مهم جدا، لأنه العزل والراحة أول شيء. هذا الراحة كي نقعدوا في البيت، يعني الإنسان المريض يريح في البيت 3 إلى 5 أيام. أولا تزيد تقوي المناعة نتاعو، عكس الطفل اللي هو يسعل وعنده يعني التهابات ويخرج إلى الهواء ويبذل مجهود ويبذل طاقة في الخارج. واثنين اللي هو العزل راح نحمي الآخرين من العدوى،
فكيف يعقل يعني الناس تسأل يعني وجدرانين ونفوسين والسؤال وهو يروح يقرأ ويروح يعمل واختلاطات في الشارع. ولهذا يعني الأمور تزداد أكثر فأكثر والعدوى تزداد أكثر فأكثر، ونلقاو كل البيوت مرضى، في المساجد مرضى، في العمل مرضى، في المدارس كلنا مرضى. فأول حاجة الراحة والعزل بالنسبة للمريض. النقطة الثانية هو أنه هذا المريض كي يعود يسعل ولا عنده التهابات فيروسية يعني تنفسية، من المستحسن ما نقربوش ليه، من المستحسن ما نسلموش على الطفل، من المستحسن ما نشربوش في الكوب اللي يشرب فيه، ما ناكلوش بالملعقة اللي ياكل بها. فيعني الأدوات تاعو تكون وحدها ويكون يعني عنده راحة ومنعزل في البيت لمدة زمنية. نقطة مهمة جدا اللي هو يعني هذا المريض يعني المصاب بفيروس ماذا بنا نتفاداو كل مثيرات الحساسية، يعني سواء كان عنده سوابق تاع حساسية، إنسان عنده حساسية أو حتى اللي ما عندوش حساسية، فهذه المثيرات راح تزيد يعني تكثر من السؤال وتزيد يعني تزعج السؤال أكثر فأكثر. فالإنسان هذا المريض ماذا بنا الدخان يعني نجتنب الدخان، يعني الناس اللي تتكيف في البيت وكاين يعني مريض طفل عنده سعال فماذا بنا نجتنب هذا الدخان في البيت. اثنين في المطبخ، يعني الطفل المريض ما يروحش للمطبخ لأنه هناك دخان يعني تاع المطبخ وهناك يعني دخان تاع الزيوت، فهذه راح يعني تزعج وتكثر يعني من السعال ومن هذه الالتهابات تاع الجهاز التنفسي. مثلا مبيدات الحشرات يعني دي بارفان، عندنا دي ديودورون، الغبار، يعني كل مثيرات الحساسية ماذا بنا الطفل هذا المريض المصاب بالسعال أو بالزكام أو بالالتهابات يعني بالفيروس التنفسي ماذا بنا يجتنب هذه مثيرات الحساسية لأنها راح تعقد وتعقد الوضع أكثر فأكثر. هذه النقطة الأولى. بالنسبة للنقطة الثانية اللي هي يعني هذا الطفل المريض لازم نكثروا له السوائل. اولا اذا كان رضيع صغير يعني مازال ما يتغذاش، مازال ما نعطيلوش يعني الاكل، هنا الرضاعه الطبيعيه ننصح بها كثيرا. اولا يعني نعطيو له المناعه اكثر. اثنين الرضاعه الطبيعيه ما نطولوش في المده تاعها، لانه هنا الطفل الصغير يكون عنده يعني زكام نيفو يعني مبوشي ما يقدرش يتنفس، وساعات نعطيو له يعني رضاعه او يعني البيبرون هذاك تكون مده طويله فما يقدرش يتنفس، ولهذا يعني نقصوا في المده يعني تاع الرضاعه، لكن نكثروا في عددات الرضاعه في عدد الرضاعات يعني الحليب باش نعطيو له يعني سوائل اكثر فاكثر. فهذه السوائل رايح يعني تزيد تعطيه وتكثر يعني وتزيد له في المناعه نتاعو. بالنسبه يعني للطفل الكبير هنا اعطيو له يشرب يعني بكثره، اعطيو له يعني عصائر طبيعيه، وخاصه رانا في وقت الشتاء يعني كاين برتقال، اعطيو له يعني ديروا له عصير يعني برتقال فراهو يعني فيه فيتامين سي ويقوي المناعه نتاعو وينقص يعني في المده الزمنيه نتاع المرض. نعطيو للطفل ايضا يعني كيف نقولوا حنا دي سوب، يعني التغذيه تاعو تكون اكثر سائله. مثلا نعطيو له شوربه تاع دجاج يعني معروفه منذ القدم، يعني حنا كي نقولوا كي نعود لنا زكام نقولوا نروحوا نجيبوا يعني دجاجه تاع عرب ونديروا يعني شوربه، هذه يعني مهمه جدا وتقوي المناعه تاع الطفل. فديروا له شوربه تاع دجاج، ديروا له شوربه تاع بطاطا، ديروا له شوربه تاع خضر، شوربه تاع لسان العصفور. يعني هذه السوائل هذه الكل اولا رايح تعوض يعني الشيء اللي يوضر الطفل من يعني من سوائل، لانه عنده درجه حراره مثلا عاليه ويعني هذاك العرق تاعو الرش هذاك والزكام فقد يفقد يعني السوائل تاعو. ولهذا اولا هذه السوائل فيهم يعني غذاء يعني كامل، فيهم يعني فيتامينات يعني يقويوا له مناعته، وفي نفس الوقت يعني نعوضوا له يعني السوائل اللي يعني وضرها. نقطة أخرى مهمة جدا اللي هي يعني نسميوها الاتزان. يعني الإنسان هذا المريض معروف ديري له كوب يعني تاع اتزان، نصف يعني حبة تاع قرصة وملعقتين يعني من العسل الطبيعي، فهذا مهم جدا راح ينشط الطفل يقوي له مناعته ويعني ينقص يعني في مدة المرض. بعد السوائل يعني التغذية، الإنسان المريض هو حقيقة عنده نقص الشهية، ما يقدرش يعني ياكل الانسان المريض، لكن هذا ما يعنيش انه نخليوه. فيعني الطفل الصغير نحاولوا نكلحوه يعني كل خطره نعطيوه حاجه بالعقل يعني كميات قليله ولكن متكرره باش نقدموا له يعني تغذيه صحيه كامله ومتوازنه.
فسيدي سيداتي الانسان هذا المصاب يعني بهذه نزله برد او بالزكام او بالالتهابات يعني الفيروسيه التنفسيه، نعطي له بروتينات وخاصه الدجاج، السمك، نعطي له نشويات مثلا العيش، الرز، مانيش عارف يعني كاين امور يعني صحيه، مقارنه، خضر، فواكه. فهذه يعني الغذاء هذا راح يقوي يعني مناعة الطفل ويزيد يغذيه أكثر، ويعني يتغلبوا يعني على هذا الفيروس بالتقوية يعني المناعة نتاع الطفل. نقطة أخرى مهمة هو أن الطفل كيعود عنده يعني زكام ونصيبوه ما يقدرش يتنفس، ويعني الجيوب الأنفية نتاعو يعني الأنف نتاعو معمر بهذاك المخاط وبهذوك يعني الإفرازات، فحاجه مهمه جدا اللي هي لازم يعني نغسلوا له يعني الانف نتاعو، ونستعملوا يعني معروف نستعملوا ماء البحر يعني كبخاخات. والنصيحه يعني نقدمها لكم هو اشريوا السيرام صالي يعني محلول الملح تاع يعني 500 مليلتر، وشريوا من سيرام جيتابل وديروا له ان لافاج يعني غسلوا له الانف نتاعو. جبتوا يعني 4 سي تاع يعني سيرام صالي وحطوا الطفل يعني على هذا الشكل، يعني يكون نائم بهذا الشكل، وحطوا هذيك لاسيران وافيك بريسيون اضغطوا على يعني هذاك المحلول هذيك لاسيران، فهذاك يعني الافرازات يعني وهذوك المخاط يخرج على الجهه يعني السفليه، وامسحي له سيداتي وعاودي نفس يعني الشيء على الجهه الاخرى، يعني الطفل يرقد على اليمين تاعو ونزيدوا نديروا 4 سي من يعني المحلول الملحي ونديروه في الجهه يعني العلويه ونضغطوا يعني بقوه، والمخاط والافرازات يخرجوا من الجهه السفليه، وهكذا يعني نكون قد يعني نظفنا وغسلنا يعني الانف نتاعو من هذاك المخاط، لانه هذاك المخاط قد يهبط للحلق ويهبط للجهاز التنفسي ويزيد يعقد لنا الامور، او قادر يروح يدير لنا يعني التهابات في الاذن الوسطى او التهابات في الجيوب الانفيه. نقطه اخرى مهمه جدا اللي هو الدواء. يعني وصلنا بعد هذا الكلام في العلاج كامل باش وصلنا يعني للدواء، فأريد أن أقول كلمة مهمة هنا. الدواء سيدي سيدتي لا أنصحكم بالدواء، اتركوا الطبيب هو يقرر ويشخص ويفحص المريض، وهو اللي راح يقرر لكم عن يعني الوصفة والدواء نتاعو. كفانا من يعني نشتري مضادات حيوية من تلقاء أنفسنا، كفى يعني من نشري يعني أدوية تاع السعال، فهذا مضر جدا. اولا هذه الالتهابات فيروسيه، فممنوع منعا باتا يعني ان نعطي مضادات حيويه للطفل. فالفيروسات يعني المضاد الحيوي ما يدير لها والو، بالعكس انه نقدر نديروا دي ريزيستونس لاطفالنا، نكثروا لهم هذه المضادات الحيويه ويصبحوا يعني نهار اخر الادويه ما عادش تحكم فيهم. فنصيحه خليوا الطبيب، استشيروا الطبيب، خليوا الطبيب يفحص الطفل تاعكم وهو يختار لكم وش يناسبه. فالفيروس ما نديروش اون ديزونتيبيوتيك، ما كانش مضاد حيوي، لكن يعني بين قوسين خليوا الطبيب، لانه في بعض الاحيان قد نمدوا ديزونتيبيوتيك، لانه هنا الطبيب كاين حالات وين يعني العمل تاعو قادر يمد ديزونتيبيوتيك في حاله مثلا طفل صغير جدا يعني رضيع نتاع شهر او شهرين، قادر الناس اللي عندهم نقص في المناعه، قادر الناس يعني اللي عنده دي سورانفيكسيون بكتيريان، الطبيب يشوف باللي قادر يعني يدير التهاب بكتيريا وقادر يعطي له هو مضاد حيوي. فهذا قرار الطبيب وخليوا الطبيب هو اللي يقرر. اثنين، اولا الحراره قلنا تكون عاليه، فسيدي سيدتي حاولوا يعني انكم تخفضوا درجه الحراره للطفل. الحراره تبدا ابتداء من 38 درجه، فاول حاجه ديروا الاسعافات الاوليه، يعني لي مويان فيزيك، الغرفه تاعك تكون يعني ما تكونش حاره بزاف، نحي القش يعني للطفل تاعك، حاولي يعني اغسلي له الوجه تاعو والاطراف تاعو، ديري كمادات يعني على الجبهه، ديري كمادات على البطن، حاولي استعملي جو باراسيتامول يعني اذا كان الحراره بدات ترتفع يعني من 38.5 فما فوق، يعني كل 4 ساعات 6 ساعات حسب الحاله نستعملوا يعني جو باراسيتامول ولا دوليبران. نقطه اخرى سيدي سيداتي اللي هي يعني تاع الطبيب، في بعض الاحيان يعني كي يعودوا الطفل يجينا بك دي برونكيوليت، يعني عنده ديسبلي ضيق التنفس، صفير يعني في التنفس نتاعو، قد يعني الطبيب يلجا الى جلسات يعني تاع استنشاق البخار، يعني قد نستعملوا سكون ابل يعني
دي نيبيليزاسيون، نيبيليزاتور اللي هو نستعملوا يعني دو سيروم صالي 4 سي سي 4 سي سي، ونستعملوا دو سالبيتامول يعني بارفوا انالاسيون، ونشغلوا هذاك يعني النيبيليزاتور، ونخليو الطفل يعني بالماسك يستنشق هذاك البخار لمده يعني 5 دقائق الى 10 دقائق. هنا يعني نحاولوا نسرحوا هذاك الطفل من هذيك الخرقشه ومن هذيك الضيقه، يعني نستعملوا شويه دي برونكوديلاتاتور يعني اللي شويه يساعدوا الطفل في التنفس. فهذه يعني امور يعني تاع الطبيب، فلا داعي يعني ان ندخلوا في التفاصيل، اتركوها للطبيب. اخيرا يعني سيدي سيداتي، يعني نظن اني يعني قد حاولت يعني ان نعطيكم النقاط يعني المهمه في هذا الموضوع الهام اللي هو يعني الفيروسات يعني التنفسيه، ونكون يعني قد يعني لميت نوعا ما بالموضوع، ونتمنى انه يعني الفيديو هذا قد يعني يعجبكم، واشكركم يعني على المتابعه، ولا تنسوا يعني ان الضغط على جام بارتاجي لو ماكسيموم هذا الفيديو، ماذا بقى يصل يعني الى كل البيوت لي يعني يستفيدوا من هذه النصائح القيمه. واشكركم مره ثانيه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.